بسم الله الرحمن الرحيم قد افلاها المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون الذين هم عن القلب موردون والذين هم لزكاه فايلون والذين هم لفروجهم حافجون إلا على أجودهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير مالومين فمن اتقوا ذلك فأولئك هم العدون والذين هم لآمانتهم وعندهم نعون والذين هم على صلواتهم يحافظون يارسون الذين يارسون الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جاء

فكسونا الإجام لحما ثم أنشنه خلقا أخر فتبارك الله أحسن الخالقين ذلك ثم إنكم يوم القيامة توسون ولقد خلقنا فوقكم سبع ترائك وما كنا من الخلق غافلين وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكنه في الأرض وإنا على جهاب به لا فَيَنشَأُ لكم به جنة من نخيل وعناب لكم فيها فواكه قصيرة ومنها تاكلون وشجرة تخرج من طُورِ سيناء بالدهن وسبلك للآكلين وإن لكم في الأنعام لا إبرة نسككم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تعملون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال قال يا قوم اعبدوا الله من إله غيره أفلا تكونون فقال ملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لا أنزل ملائكة ما سَعَمْنَا نبي هذا في أبنائنا الأولين إن هو إلا رسول به جنة فتربش به حتى قال رب شرون بما كذبون فأوحينا إليه أن اسماء الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيه من كل جوجس اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول قول منهم ولا تخطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون فإذا استويت أنت ولم مَا أفأل الْفُلْكِ فَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي نَزَّلَ مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ